أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. كل من داخل الفيديو بغرض الشفاء بإذن الله ستشفى بحول الله وقوته بعد الله عز وجل. أحبابي، قبل بداية الفيديو لا تنسوا لايك للفيديو لتعم الفائدة وكذلك المزيد من العطاء. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي كل شخص داخل الفيديو بغرض الشفاء، وأن يجعل أيامكم إن شاء الله كلها فرح وسعادة، وأن يلبسكم الثوب الأبيض من الصحة والعافية. كذلك ادعوا لبعضكم في التعليق، لأن الدعوة عن ظهر الغيب بحول الواحد الأحد تكون مستجابة. بسم الله على بركة الله. إذا أحبابي، اليوم جبت لكم وصفة، أو بالأحرى مكون رئيسي في هذه الوصفة لعلاج الزكام، أو بالأحرى يعتبر أفضل علاج للسعال والآلام الروماتيزمية والآلام المفاصل كذلك والحصوات المرارة. فهذه الوصفة أثبتت الأبحاث اللي عملوا أن هذا المكون العجيب، أو بعتبره مكون سحري، يشفي خلال أيام معدودة من الآلام الروماتيزمية، آلام المفاصل، حصوة المرارة، كذلك مفيد للأمراض السرطانية اللي عندها أمراض سرطانية تأتي في الدم، وكذلك يقوي الحافظة والذاكرة، وكذلك دواء ممتاز للعشو الليلي لأنه يحتوي على فيتامين أو فيتامين B1، وكذلك الفقر الدم، وكذلك النمو العظام، يعني مفيد كذلك حتى للحوامل والمرضعات. كذلك يعطي سرعة الكلام للناس اللي عندها أطفال مؤخرة في الكلام، ومقاوم للأمراض وسرعة يعني انتشار الأمراض في الجسم. كذلك أن هذه الوصفة تنفع الناس اللي عندها مستويات عالية من الكوليسترول، لأنه يخفض بشكل رهيب الكوليسترول الضار في الجسم، وبالتالي يحافظ على صحة القلب والأوعية الدموية بواحد الشكل اللي هو كبير. فهذا بحد ذاته شيء عامل جيد، فيؤثر على مستوى السكر في الدم. فلذا يمكن الاستغناء على بعض العقاقير التي تتناولها الناس المصابة بالسكري، ثم تناولوا هذه الوصفة. طبعا المكون السحري في هذه الوصفة اللي هو اللفت. من الأحسن يكون اللفت الأحمر، أنا هنا عندي الأبيض، إذا لم يتوفر الأحمر تستخدموا الأبيض، لكن الأفضل هو الأحمر. بإمكانكم الاستغناء عن العقاقير السكري وتستخدموا فقط اللفت الأحمر لقيمته الغذائية العالية، وكذلك لدوره الجبار في تخفيض مستوى السكر في الدم. كذلك الناس اللي عندها الغدة الدرقية بإمكانكم كذلك استخدامها. غادي نذكر لكم طريقة بنفس الطريقة تستخدموها لعلاج جميع هذه الأمراض اللي ذكرت. كذلك الناس اللي كتعاني من تكون بعض جلطات الدم، يعني مثلا في العديد من المناطق في الجسم، يحارب بحد ذاته تخثر الدم. وكذلك الناس اللي كتعاني من ضعف المناعة، فهو كيزود الجسم مناعة عالية جدا، ويقي الجسم كذلك من طبعا العديد من الأمراض. فكذلك بالنسبة للأنسولين، فهو سبحان الله كيعمل على تحسين استجابة الأنسولين في الجسم، كيحفز استجابة الأنسولين في الجسم. بإمكانكم كذلك استخدام زيته، لأنه زيت اللفت عنده كذلك دور في الوقاية من هذه الأمراض، والأمراض اللي أعوذ بالله منها، وكذلك الأمراض الخبيثة اللي كتأتي على القولون. فأفضل علاج للسعال والروماتيزم والآلام المفاصل، حصوة المرارة، وجميع الأمراض اللي ذكرت لكم، والسكري، هو هذا المكون السحري. إذا حاولت أن نعطيكم فقط، لأنه تدخل بعض المرضى مريضين بأي مرض ثاني، فأنا فقط أحاول أن أوصل لكم ما هي الأمراض التي يعالجها هذا المكون العجيب السحري. إذا أحبابي، الآن غادي نوريكم طريقة الاستخدام. طبعا جدا سهلة، هو أنكم سنحتاج إلى لفتة بهذا الشكل، وسنحتاج إلى سكر، ولا بإمكانكم تعملوا مثلا العسل، يعني هذا كيبقى شيء اختياري فقط لتحسين الطعم. فنقوم بسلق أول شيء، تسلقون اللفت فقط قليلا مع السكر أو العسل، ثم تناوله كشراب عدة أيام. هذا يؤدي إلى الشفاء بشكل يعني سريع، يعني تناولوه بهذه الطريقة. ثم هناك طريقة ثانية اللي هي
يعني طحنه مع الماء وشربه وتحليته بالعسل. طبعا تقومون بسلقه فقط نصف سلقة، ثم تقومون بطحنه مع الماء. إذا فقط أحبابي هذه هي الوصفة، وتصلح لجميع الناس اللي ذكرت لكم، اللي كيقولوا له كذلك في بعض المناطق الشلغم، اللفت أو الشلغم أو السلجم. فاحنا في المغرب كيقولوا له عادة اللفت فقط، هذا هو الاسم المعروف في المغرب. اذا احبابي استودعناكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وكذلك كذلك دواء الحب الشباب فقط، نسيت هذه المعلومه. اذا استودعناكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم سالمين بصحه جيده يا ربي، ونتمنى معلوماتي تكون وصلت لكل واحد فيكم. ولا تنسوا شير الفيديو او فقط عن طريق الكلام لكي يصل للناس ويستفيدوا كذلك ويدعوا لنا بالخير. مع السلامه.